الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، قال: وقدم علي من اليمن ببدن النبي صلى الله عليه وسلم. يعني قدم، ساق علي الهدي ولا ما ساقه؟ طيب، سؤال: قدم أبو موسى من اليمن، فلما وصل ميقات يلملم قال: أهللت بما أهل به النبي صلى الله عليه وسلم. وقدم علي من اليمن فقال: أهللت بما أهل به النبي صلى الله عليه وسلم. لما جاء أبو موسى إلى النبي صلى الله عليه وسلم وأخبره قال: بما أهللت؟ قال: بإهلال كإهلال النبي صلى الله عليه وسلم. فقال: اطف بالبيت وبين الصفا والمروة وقصر وتحلل. هذا لأبي موسى. وقال لعلي بعد أن طاف وسعى: تبقى معي، لا يقصر ولا شيء. طيب ليش فرق بينهم؟ أيوة أنت. علي ساق الهدي، وما دام ساق الهدي لا يتحلل، أما أبو موسى فيتحلل. نعم، أحسنت. طبعا باب الفائدة: وقدم علي من اليمن ببدن النبي صلى الله عليه وسلم. هل سوق الهدي خاص بالقارن أم يمكن أن يكون في المتمتع والمفرد؟ ممكن يكون متمتع ايش؟ يسوق الهدي، صح؟ كيف؟ يلا احسب لي كيف بيصير. كيف يسوي المتمتع؟ يطوف وبعدين يسعى، بعدين يقصر. ليش لا؟ بعدين يتحلل. لا، ما بصح. يطوف ويسعى ويقصر ولا يتحلل، يبقى بإحرامه ليوم العيد. وضحت المسألة؟ هذا الفرق. طيب، قال: فوجد فاطمة رضي الله عنها، أي زوجة علي بن أبي طالب وبنت النبي صلى الله عليه وسلم، ممن حل. طبعا زي ما قلت لكم ما كان في أذهان الصحابة شيء اسمه أنك إيش؟ أنك تطوف وتسعى وتتحلل في الأشهر الحرم، في أشهر الحج، ما في، لأن هذا يعتبرونه من أفجر ليش؟ الفجور. فلما وجد علي بن أبي طالب رضي الله عنه وأرضاه وجد فاطمة قد حلت، قال: ولبست ثيابا صبيغا واكتحلت، فأنكر ذلك عليها. يعني محظورات الإحرام، من محظورات الإحرام الكحل ولبس الثياب الملونة، صح؟ ليش لا؟ أنا كل ما قلت حاجة تعارضني. الحديث أنكر عليها علي بن أبي طالب، يعني معناه أنها حلت ولا ما حلت؟ بيش؟ بالكحل والثياب الملونة، صح كذا؟ أنت تأيد هذا الرأي؟ أنت قد حجيت؟ لا، أنا أسألك، قد حجيت؟ قد حجيت؟ يا الحمد لله، خلاص، يعني الصورة واضحة عندك. لأن اللي ما قد حج ما الصورة فيها غبش حتى يحج. ايش رأيكم؟ ولا ليش ينكر عليها علي بن أبي طالب؟ لو كانت المحرمة تأخذ الكحل وتلبس الثياب الصبيغة الملونة ما انكر عليها علي، لا انكر عليها. هاي شيء عاطف. ها؟ لا، الحديث ما هو كذا يا شيخ. لا يا شيخ، ملون يعني لا، ملون جميل يعني. ايه، ليس معناها محظورات الحرام. يعني تؤيد هذا انت؟ انا لا اؤيدك، لا اؤيدك. طيب سترى، هي تزينت لأجل زوجها، فهنا عرف أنها تريد زوجها فأنكر عليها. وضحت يا شيخ؟ ها؟ نعم، أحسنت. نعم. فقالت: إن أبي أمرني بهذا، بالتحلل.
فكان علي يقول بالعراق لما أصبح في العراق يعني خليفة: فذهبت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم محرشا على فاطمة. ايش معنى محرشا؟ لا اللي يعرف يرفع يده، ما في جيب من جيبك أنت. ها؟ ينشب. النشاب غير. أيوة أنت يا شيخ. يطعن. لا محرشا التحريض والتهييج. أحسنت صح. إذن هو التحريض والتهييج. نعم. إذا في سبب ثاني نسمعه. أنا ما أعرف سبب ثاني. أنا أقول نسمع، بس ما مر علي غير هذا السبب. النبي صلى الله عليه وسلم لينفي هذه البدعة اعتمر 3 عمر للحديبية والقضية والجعرانة، كلها اعتمرها في إيش؟ في ذي القعدة لأجل أن ينفيها، ومع ذلك احتاج إلى أن أيضا لينفيها أن يحققها فين؟ والفرق أن في الجعرانة وفي القضية كان العدد قليل، أما الآن الأمة كلها أقبلت من كل مكان، إذن النفي سيكون أقوى. قال: مستفتيا لرسول الله صلى الله عليه وسلم فيما ذكرت عنه، أي عائشة فاطمة ذكرت عن النبي صلى الله عليه وسلم، فأخبرته أني أنكرت ذلك عليها، فقال: صدقت. ماذا قلت حين فرضت الحج وأنت في اليمن؟ قال: قلت: اللهم إني أهل بما أهل به رسولك. قال: فإن معي الهدي فلا تحل. يعني يشترك من؟ علي بن أبي طالب والنبي صلى الله عليه وسلم في الهدي، اشتركوا في الهدي. فكان جماعة الهدي الذي قدم به علي من اليمن الذي أتى به النبي صلى الله عليه وسلم 100. ايش معنى جماعة؟ لا، نبغى وجه جديد. أيوة أنت مجموعة. أحسنت، مجموع الهدي. لفت انتباهكم شيء في الحديث؟ ألم يلفت انتباهكم أن الهدي أمر مهم جدا وعظيم في الحج، حجة النبي صلى الله عليه وسلم؟ يعني الطواف طاف النبي صلى الله عليه وسلم، السعي سعى، لكن الهدي والنبي صلى الله عليه وسلم في المدينة وأخذه وساقه واشتراه من ذي الحليفة واهتم به وجلله وإلى آخره، ثم بعد ذلك انطلق به إلى مكة، ولما وصل مكة أتى من اليمن. فالهدي قضية كبرى في الحج، وفي هذا الزمان أصبح للناس يحجون ولا هدي، وإذا بيهدي سجلها عند البنك ودفعها 700 ريال 800 ألف ريال وانتهينا. في موضوع الهدي هذا من أكبر موضوعات الحج. وما بالفائدة أكثر نسك ذكر في القرآن نسك الهدي. الطواف ترى ذكر في آية واحدة في القرآن كله. عرفات الهدي، عرفات ذكرت آية واحدة في البقرة. مزدلفة المشعر الحرام آية واحدة. خلاص. منى ما ذكرت. الهدي ذكر أكثر من 12 مرة، ما حصيتها بالدقة لكنها قريب من 12 مرة. وذكر الهدي كثيرا في القرآن وفي السنة كذلك. والعادة أن الإنسان يهدي خروف بدنه، النبي صلى الله عليه وسلم يهدي 100 بدنة. يعني الموضوع إيش؟ الهدي إيش؟ عظيم. ليه؟ لأنها هدية يقدمها الإنسان لرب العالمين، ولذلك قال هديا بالغ الكعبة. فالهدي من أعظم الأنساك التي وردت عن النبي صلى الله عليه وسلم ووردت في القرآن. وأفضل الهدي الإبل، وأفضل الأضحية الغنم. وضحت معي؟ يعني إيش أفضل ما في الأضاحي؟ الأضاحي هنا في أبها، في خميس مشيط حولنا هنا،
أفضل الأضحية غنم، وأفضل الهدي الإبل. وهذا أحد الفروقات بين الهدي وليش والأضحية. وانظر معي، النبي صلى الله عليه وسلم يهدي 100 من الإبل. لو أن البدنة الواحدة ب5,000 كم يبغى له؟ 500,000 صح ولا لا؟ نصف مليون في لو ب10 مليون قيمة ليش الهدي. وبعض الناس يقول أنا أبغى حج مفرد علشان ما أحط هدي. صح ولا لا؟ هذا واقع. وهو لا يدري أن أعظم ما يفعله في مكة هو الهدي. قال فحل الناس كلهم وقصروا. من يقول هذا الكلام؟ جابر. كلهم حلوا إلا المجموعة اللي ساقوا الهدي: علي بن أبي طالب، النبي صلى الله عليه وسلم، طلحة، 2. من هم الاثنان الآخران ما أدري، هم 5 6 قريب من هذا العدد. بينما 100,000 كلهم حلوا. وهذا يدل على أن في مجموعة كبيرة ستصوم، ومجموعة أخرى ستشتري هدي. في اللي عنده فلوس بيشتري إيش، واللي ما عنده بيصوم. صوم 3 أيام في الحج و7 إذا رجع. قال فحل الناس كلهم وقصروا، وهذا هو الأفضل، أن يقصروا في عمرة التمتع، ما تحلق، قصر خلاص. حتى تحلق متى؟ عند التحلل الأول يوم العيد، عندما تهل بالحج. وقد ذهب بعضهم إلى أن التقصير واجب وليس الحلق ليس يعني قد يأثم إذا حلق ولم يقصر. وبعضهم ذهب إلى أنه ماذا؟ يقصر، أن التقصير سنة والحلق ليس بسنة. على كل حال الأفضل للإنسان أن يقصر ولا يحلق. قال إلا النبي صلى الله عليه وسلم ومن كان معه هدي، فبقوا يوم 4، يوم 5، يوم 6، يوم 7، يوم 8، يوم 9، يوم 10، 7 أيام هم بإحرامهم، مع أنهم بقوا من ذي الحليفة حتى وصلوا إلى الحرم من يوم 25. معك 15 يوم والإحرام عليهم، ونحن نمل من الإحرام في يومين. قال فلما كان يوم التروية، سمي يوم التروية لأنهم يتروون بالماء وينقلونه إلى منى أو إلى عرفة، فينقلونه لأجل الشرب. توجهوا إلى منى يوم 8، فأهلوا بالحج. وبقي عندي مسألة، وهي متى يهل المتمتع بالحج؟ وهو الآن لابس ثوبه من يوم 7، متى يهل؟ لا يوم منى، الله يجزاك خير. متى يهل بالحج؟ يقول لبيك حجا. متى؟ الذي يظهر الله أعلم أنه عشية يوم التروية، فقد ورد عن أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم أنهم أهلوا بالحج في العشية يوم إيش؟ يوم التروية. هذا مذهب عند المالكية، بينما الجمهور يذهبون إلى أنه يهل في الضحى، لكن الصحيح أنه يهل بعد الظهر، الساعة 4، الساعة 5، الساعة 6، في هذا الوقت. وركب رسول الله صلى الله عليه وسلم فصلى بها الظهر والعصر، أي في منى، والعصر والمغرب والعشاء والفجر. يصليها ماذا؟ قصرا بدون جمع. يصلي الظهر في وقتها، وصلى العصر في وقتها، والمغرب في وقتها، والعشاء في وقتها، والفجر في وقتها. طيب متى يذهب الإنسان؟ السنة متى يذهب الإنسان إلى عرفة؟ بعد طلوع الشمس. انتبهوا، يوم 9 تمشي على عرفة بعد طلوع الشمس، الساعة 7، الساعة 8، الساعة 9، في هذا الوقت. ويوم العيد تخرج من مزدلفة إلى منى قبل طلوع الشمس. فرقوا بين الثنتين. يوم 9 تصعد إلى عرفات بعد طلوع الشمس، تركب سيارتك بعد طلوع الشمس. إذن الإنسان متى يخرج؟ بعد طلوع الشمس. وتخرج من مزدلفة إلى
منى يوم العيد قبل طلوع الشمس. خلاص. قال فصلى بها الظهر والعصر والمغرب والعشاء والفجر، فجر يوم عرفة، ثم مكث قليلا حتى طلعت الشمس، وأمر بقبة من شعر تضرب له بنمرة. طيب، أمر بقبة شعر تضرب له بنمرة. في ترتيبات للحج قبل الحج، فالنبي صلى الله عليه وسلم أمر أبا رافع أن يخرج قبل هذا الوقت إلى فين؟ إلى عرفة، ويبني هناك ليش؟ يبني هناك القبة في نمرة. ونمرة الصحيح أنها ليست من إيش؟ ليست من عرفة، خارج عرفة، ولذلك المسجد الموجود الآن ثلثه الأول ليس في عرفة، خارج عرفة. طيب، متى تبدأ عرفة؟ ما اللي يعرف يرفع يده. متى تبدأ عرفات؟ نبغى وجه جديد. أيوة أنت، وجه جديد. طلوع الشمس بعد الزوال. أحسنت، بعد زوال الشمس، وهذا مذهب الجمهور خلافا للحنابلة. فالصحيح أنها بعد الزوال. لماذا؟ لأن النبي صلى الله عليه وسلم لم يدخل عرفة، بل انتظر حتى زالت الشمس، ثم خطب الناس خطبة الوداع في يوم عرفة وهو لا زال برا عرفة، ثم صلى بهم الظهر، ثم صلى بهم العصر، ثم دخل عرفة. يعني كذا على الساعة 2 وشوية دخل عرفات. فهمتوا؟ فتأخر دخوله صلى الله عليه وسلم بعد ذلك، على أن نمرة خارج إيش؟ عرفة، وهذا الصحيح. قال ثم مكث قليلا حتى طلع الشمس، وأمر بقبة من شعر تضرب له بنمرة. نمرة شبه قبلة المسجد الموجود الآن على الطريق الثالث. فسار رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا تشك قريش إلا أنه واقف عند المشعر الحرام في مزدلفة. شو القصة؟ كما كانت قريش تصنع في الجاهلية. قريش يسمونها، وبعض القبائل القريبة منها يسمونهم الحمس. يسمونهم إيش؟ الحمس. هؤلاء الحمس لا يذهبون إلى عرفة أبدا، يبقون فين؟ في مزدلفة. الناس كلها تذهب إلى عرفة يوم 9، والحمس اللي هم قريش ومن معهم باقون في مزدلفة. ليه؟ قالوا لا نريد الخروج من الحرم إلى الحل، لأن عرفة في الحل ومزدلفة في الحرم، فيقولون لا نريد أن نخرج من الحرم إلى الحل. ليش نخرج؟ نحن أهل الحرم فلا نخرج. هم يخرجون وإحنا لا. طبعا عند الحمس أشياء أخرى غير هذه. فينتظرون في مزدلفة حتى يأتي الناس من عرفة إلى فين؟ إلى مزدلفة، ثم ينطلقون معهم. وكانوا يقولون لا يطوف أحد بالبيت إلا أن يشتري القماش منا، نحن أهل مكة أهل الحرم، فمن لم يستطع أن يشتري منا يطوف عريانا، فيطوفون بالليل عراه. قال ولا تشك قريش إلا أنه واقف عند المشعر الحرام كما كانت قريش تصنع في الجاهلية. النبي صلى الله عليه وسلم ما أطاعهم فأجاز حتى أتى عرفة، إذن خرج إلى الحل. وهنا جمع في الحج بين الحل والحرم. ثم إن هذا مقام من؟ إبراهيم عليه السلام، كما في حديث علي بن شيبان قال ماذا؟ قال أتانا رسول الله صلى الله عليه وسلم ونحن في عرفة، فقال كونوا على مشاعركم فإنكم على إرث من إرث أبيكم إبراهيم. إبراهيم عليه السلام وقف فين؟ في عرفة، ثم نزل إلى مزدلفة. قال حتى أتى عرفة فوجد القبة قد ضربت له بنمرة فنزل بها، ما دخل عرفة حتى إذا زاغت الشمس بعد الزوال أمر بالقصواء، اسم جديد، القصواء اسم ناقة من؟ النبي صلى الله عليه وسلم التي يركب عليها. فرحلت له فأتى بطن الوادي، وادي عرنة. وأنا ايش قلت لكم في الدرس اللي قبل العشاء؟ الحج ينقسم فيها أمران: أحجار وجبال وأودية. فبين عرفة ومزدلفة وادي ايش؟ عرنة. وبين مزدلفة ومنى وادي
محسر، وهناك الوادي الذي يشق المسعى، فهو مبنية على أودية وعلى حجارة وعلى جبال. وسبحان الله هذه الأشجار، وكيف قلوبنا تهفو إلى هذا المكان. قال فأتى بطن الوادي فخطب الناس وقال. الآن أتى جابر ببعض مقتطفات خطبة النبي صلى الله عليه وسلم، تلك الخطبة العظيمة التي جمع فيها أحكام الإسلام، قضايا العقدية والسياسية والاقتصادية والاجتماعية والفردية وكل الأنواع، كل موضوعات الإسلام جمعها في هذه الخطبة القصيرة في كلمات. اسمع: إن دماءكم وأموالكم حرام عليكم كحرمة يومكم هذا في شهركم هذا في بلدكم هذا. قضية سياسية. إن دماءكم وأموالكم حرام عليكم كحرمة يومكم هذا، يوم إيش؟ عرفة. في شهركم هذا، يوم إيش؟ ذو الحجة، وهي من الأشهر الحرم. في بلدكم هذا، مكة. وأنت هناك تخيل، وأنت قبل أن ترفع يديك تدعو في يوم عرفة، تخيل أنك في يوم حرام، في بلد حرام، في شهر إيش؟ حرام. الثانية قضايا اجتماعية: ألا كل شيء من أمر الجاهلية تحت قدم موضوع، ودماء الجاهلية موضوعة، وإن أول دم أضع من دمائنا دم ابن ربيعة بن الحارث. هذا ربيعة بن الحارث عمه، فهذا ابن عمه، ابن عم النبي صلى الله عليه وسلم. كان مسترضعا في بني سعد، طفل عمره يمكن أشهر أو سنة أو قريب منها، فقتلته هذيل. كان في بني سعد بن بكر ترضعه أمه من الرضاعة أو مرضعته، فقتلته هذيل. فالنبي صلى الله عليه وسلم في عرفة أسقط كل شيء جاهلي، وبدأ بنفسه وأهله. وفي المال بدأ بأهله، قال: وأول ربا أضع، وربا الجاهلية موضوع، وأول ربا أضع ربانا ربا عباس بن عبد المطلب فإنه موضوع كله. هذا الجانب الاقتصادي، صح ولا لا؟ من الجانب السياسي وجانب إيش؟ اقتصادي. السابق سياسي وهذا اقتصادي. الآن الجانب الاجتماعي: فاتقوا الله في النساء فإنكم أخذتموهن بأمان الله واستحللتم فروجهن بكلمة الله. يعني اللي هي العقد، عقد ليش؟ النكاح. إذن هذا حق النساء علينا أن نتقي الله في النساء. طيب، وحقنا على النساء: ولكم عليهن ألا يؤطين فرشكم أحدا تكرهونه. ايش معنى يطئن فرشكم أحدا تكرهونه؟ ما يا مشايخ؟ أيوة شيخ؟ عن البيت، ما تدخل امرأة بيتك إلا بإذنك أنت وليس بإذنها هي. فلو قال رجل لزوجته: آل فلان لا يدخلون بيتنا، فطرق آل فلان بيتها، تفتح لهم؟ لا، ما يجوز لها. ولا يعطينا فرشكم أحدا تكرهونه، فإن فعلن ذلك فاضربوهن ضربا غير مبرح. ضرب إيش؟ تربية وتأديب، وليس ضرب تشفي وغل. فرق عندما يأتي إنسان يضرب ابنه أو يضرب امرأته فيضربها ضرب إيش؟ تأديب، يريد أن يؤدبها، يربيها، يربي ولده، وليس ضرب إيش؟ تشفي وغيظ، لأن الذي يتشفى سيقتل هذا الذي أمامه، صلى الله عليه وسلم. قال: ولهن عليكم. إذن الأول اتقوا الله في النساء، الثانية ولهن عليكم رزقهن وكسوتهن بالمعروف. إيش الفرق بين الرزق والكسوة؟ أليست الكسوة جزء من الرزق؟ أليست الكسوة جزء من الرزق؟ بلى. الجواب أيوة. أنت عام وخاص، قصدك عام وخاص؟ وليش ما يكون الرزق الطعام؟ أليس الرزق الطعام؟ إيه، الكسوة ليس طعاما، فالكسوة شيء والرزق شيء. فالرزق هنا الطعام، وكسوتهن بالمعروف. ماذا تفهمون من كلمة المعروف؟ يلا.
أيوة أنت، إيش معنى المعروف؟ ما سمعتك أنا. المعقول. وأنت؟ بالطيب. طلاقة. شغل قبائل هذا. استغفر الله العظيم. أيوة أنت. ايش يا عبد الرحمن؟ بما تعارف عليه الناس. هذا احد القولين، بالمعروف يعني بالحلال زي ما قلت، والثاني يعني يصرف بالحلال، يصرف في حلال، والثانية بما تعارف عليه الناس، فتحتمل معنيين وقد تكون مشترك اللفظي. ها؟ قد يدخل فيها، نعم. وقد تركت فيكم، هذا المصدر، مصدرنا منين ننطلق؟ ما لن تضلوا بعده إن اعتصمتم به، كتاب الله. نقطة. طب والسنة؟ السنة أمر بها كتاب الله، فعدد الآيات التي أمرت باتباع السنة أكثر من 50 آية، أكثر كثير مرة الآيات التي تأمرنا باتباع السنة. طيب، وأنتم تسألون عني فما أنتم قائلون؟ قالوا نشهد أنك قد بلغت وأديت ونصحت. كان المسألة مسألة توديع، أنا سأودعكم خلاص، لن أحج بعد عامي هذا. فقال بإصبعه يرفعه إلى السماء وينكته إلى الناس: اللهم اشهد، اللهم اشهد، 3 مرات. ثم أذن، ثم أقام فصلى الظهر، ثم أقام فصلى العصر. طيب، سؤال، أحد له سؤال في هذه؟ ولم يصلي بينهما شيئا، يعني أقام، أذن ثم أقام فصلى الظهر ثم أقام فصلى العصر، بناء على أنه ماذا؟ مسافر ولا نسك؟ مسافر. ثم ركب رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى أتى الموقف، أي الجبل، جبل عرفة، يسمونه جبل الرحمة، اللي فوقه شاخص معين يدلك على هذا الجبل. الجبل الآن أصبح مسح الذي خلفه، وأصبح اسفلت وجاهز لاستقبال أكبر عدد من الحجاج. ولا كان هناك صخرات كبار، أنا أذكرها قديما، كان في صخرات كبار جدا كانت موجودة هناك، وواضح أن النبي صلى الله عليه وسلم وقف خلفها، وما تحديدها في هذا الزمن فصعب. قال ثم ركب فجعل بطن ناقته القصواء إلى الصخرات، لأن الجبل الصخرات في قبلته، يعني النبي صلى الله عليه وسلم جعل الكعبة بينه وبين الكعبة الجبل والصخرات. وقلت لكم كانت موجودة قديما، الآن غير موجودة، لكن هذا مكانها تحدده بسهولة. قال فجعل بطن ناقته القصواء إلى الصخرات ورفع يديه هكذا يدعو، وزمام الناقة في يده يدعو، حتى أنه سقط مرة فأكمل يدعو بيد واحدة وأخذ زمام الناقة. قال وجعل حبل المشاة بين يديه، يعني الناس الذين يذهبون إلى الجبل ويخرجون من الجبل أو طريق أمامه بين يديه صلى الله عليه وسلم، لكن بينه وبينهم الصخرات. فلم يزل واقفا حتى غربت الشمس وذهبت الصفرة قليلا حتى غاب القرص. سؤال يا مشايخ، كم تتوقعون وقف يدعو حتى، طبعا بين المسجد والجبل مسافة كبيرة، مسافة يمكن تأخذ مشي، لو مشيت على قدميك يمكن نصف ساعة أو أكثر من نصف ساعة هنا، فتأتي وتقف وتدعو. طبعا وقف النبي صلى الله عليه وسلم هناك وقال وقفت هنا وعرفة كلها موقف، ترى لا فرق. فأنصحكم اللي بيحج اجلس في مخيمك، روح لك في زاوية من زوايا المخيم، ارفع يدك وادعو، لا تتكلف أن تذهب إلى فين؟ إلى الجبل، ولا تتكلف أن تحضر الصلاة في المسجد، أنت في خيامك صلي وادعو، ريح جسدك لأجل أن تطيل الدعاء. فنقول كم تتوقعون النبي صلى الله عليه وسلم، وخاصة أنه حج في الصيف، كم؟ 5 ساعات، ممكن 5 ممكن 6، يعني تخيل من 2 إلى 7 حوالي 5 ساعات، فهي ما بين 5 إلى 4 إلى 5 قريب من هذه الساعات التي كان يدعو بها النبي صلى الله عليه وسلم. وأنا نقول له لك ابقى في مخيمك في الظل
عندك مكيف ارفع يديك وادعو، وأطل الدعاء جدا، أطل الدعاء. انتهى الدعاء ارجع كرره مرة ومرتين وثلاث ومئة وألف، ولن تعدم ربا كريما يستجيب لك، وهذه الفرصة لك. فادعو بحاجاتك، جمع الحاجات من الآن. اللي بحج جمع الحاجات من الآن، حتى إذا وقفت هناك في عرفات ففرغ كل هذه هذه الأمور لله عز وجل، وأبشر أبشر، فإن الله قد نزل إلى السماء الدنيا يباهي بك الملائكة أنت ومن معك من الحجيج، وسيستجيب. فبذل قصارى جهدك في هذا اليوم ولا تفوت لحظة من الدعاء. قال انتهينا. ومن الآن رتب دعائك أن يكون دعاء لكل الأمة، لبلدك، لمجتمعك، لأسرتك، لنفسك، في أمور الدنيا، أمور الموت، القبر، القيامة، الجنة، النار، مواضيع كثيرة جدا. وأخرج نفثة المصدور من قلبك إلى رب العالمين عسى أن يستجيب. قال حتى غاب القرص، وهذا دليل على مسألة فقهية، وهي أن الحاج يجمع في حجه بين الليل والنهار في عرفة، يجمع في عرفة بين الليل والنهار، فهو في النهار في عرفة وكذلك في الليل، فاجمع بين الليل والنهار في عرفة. وهو الركن الثاني في أعظم أركان الحج. الركن الأول هو طواف الإفاضة، والركن الثاني بعده في القوة الحج. خلاص، هذا أقوى الأركان. ثم يأتي بعد ذلك الإحرام، ثم السعي. والسعي فيه خلاف، بعض العلماء يذهب إلى أنه واجب، وبعضهم يذهب إلى أنه ركن، وهو إلى الوجوب أقرب، لكن المسألة خلافية. طيب، قال ودفع رسول الله صلى الله عليه وسلم، واردف أسامة خلفه. ليش أسامة؟ في كبار الصحابة أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وكبار الصحابة النبي صلى الله عليه وسلم، ويذهب ويأخذ غلام وهو مولى بعد. أنا قلت لك ارفع يدك، اللي يعرف يرفع يده. أنا أبغى استنباطات، ما أبغى بس واحدة. سأخذ جوابه لكن لا أعد عيدها، لأن النبي صلى الله عليه وسلم يحبه فهو يحبه وابن حبه، صح ولا لا؟ جواب جيد. جواب آخر؟ أن هذه المواقف ما فيها شيء اسمه حر وعبد، فكلهم سواسية في هذا الموقف. هذا أمر، وبينه النبي صلى الله عليه وسلم بذلك. وكونه أردفه وهو غلام، يعني ما هو فقط أنه كان عبدا وتحرر، لا، وغلام صبي صغير. أين كبار القوم؟ لا، محمد صلى الله عليه وسلم يختار هذا الشاب الصغير. سبب ثالث ولا خلصت؟ لا، في سبب ثالث، تواضع النبي صلى الله عليه وسلم. كان يعني باب الظهور أن يردف معه أحد من أصحاب الكبار، لا، يردف غلام صبي سيراه 120,000 أو 114,000 كلهم ينظرون، وإذا به أسامة هذا المولى. هذا قمة التواضع من النبي صلى الله عليه وسلم، وأن هذا الدين لا يفرق. أيها شيخ، يجهزه ليكون قائدا. أحسنت، هذه أيضا. قال ودفع رسول الله صلى الله عليه وسلم وقد شنق للقصواء الزمام. شو الزمام؟ الحبل الذي في رقبة القصواء، شده حتى ترجع رأسها مع رقبتها إلى قريب من من الرحل، لأجل لا تنطلق، حتى إن رأسها لا يصيب مورك رحله، ويقول بيده اليمنى هكذا: أيها الناس السكينة السكينة السكينة. دليل على ماذا؟ دليل على الدعوة إلى الهدوء والثقل والراحة وعدم الاندفاع والصياح. وقال ليس البر بالإيضاع، عرفتوا؟
فكنا في الحجج القديمة زمان كنا إذا بدأت الحركة بعد غروب الشمس تنطلق السيارات وينطلق الحجيج إلى عرفات. كانوا يوقفون على الحد حتى يغرب قرص الشمس ثم يؤذن للناس في الانطلاق، فتسمع البواري والأصوات والصياح. ليست هذه طريقة النبي صلى الله عليه وسلم حتى يأتي مزدلفة. قال كلما أتى حبلا من الحبال، موضع رمل مرتفع، هنا يخفف على ليش؟ على الناقة. فأحيانا لماذا خفف؟ هل هذه سنة ولا للتخفيف على الناقة؟ قال كلما أتى حبلا من الحبال أرخى لها قليلا حتى تصعد، حتى أتى مزدلفة. طبعا النبي صلى الله عليه وسلم في الطريق نزل فبال فتوضأ، فقال له أسامة يا رسول الله الصلاة؟ قال الصلاة أمامك، سنصلي الصلاة أمامك في مزدلفة. فلما وصل مزدلفة توضأ مرة ثانية صلى الله عليه وسلم. قال فصلى بها المغرب حتى أتى المزدلفة، فصلى بها المغرب والعشاء بأذان واحد وإقامتين، نفس الذي ذكرناه فين؟ في عرفة ظهر العصر المغرب والعشاء. لكن المغرب والعشاء جمع تقديم ولا تأخير؟ تأخير أكيد، لأن غربت عليه الشمس وهو فين؟ في عرفة، وخرج من عرفة وقد انتهت صلاة المغرب. لماذا؟ لأنه في الجبل، هناك الجبل بعيد بخلاف المسجد على حدود عرنة، أما الجبل فبعيد. قال فصلى بها المغرب والعشاء بأذان واحد وإقامتين ولم يسبح بينهما شيئا. طريقته كالتالي: وصل إلى مزدلفة، توضأ، أذن، أقام الصلاة، أذن بلال، أقام الصلاة، صلى النبي صلى الله عليه وسلم ليش؟ المغرب، خلاص، ثم رجع أنزل رحله، أنزل أغراضه اللي على ظهر الناقة، والصحابة أنزلوا أغراضهم، فرشوا، تجهزوا، ثم أقام فصلى العشاء. كان فيه لذلك إذا وصلت أول ما توصل صلي المغرب، توضأ وصلي المغرب، ثم عندك باص ولا عندك أي أغراض نزلها وفرشها، وبعد ذلك إيش؟ صل العشاء. هذه السنة. لكن الآن أصبحت مزدلفة مفروشة وقد جهزت يعني. قال حتى أتى ثم صلى المغرب والعشاء بأذان واحد وإقامتين ولم يسبح بينهما شيئا. ما في سنن، لا سنة المغرب ولا سنة العشاء، ثم ولا بعد العشاء كذلك ما صلى شيئا. ثم اضطجع رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى طلع الفجر وصلى الفجر. هذه صلاة الفجر التي صلاها النبي صلى الله عليه وسلم ترى في بداية بعد الأذان مباشرة، فإذا نمت توتر آخر الليل لا بأس، ثم يؤذن الفجر، أول ما يؤذن الفجر صل السنة ثم الفريضة، كما قال ابن مسعود النبي صلى الله عليه وسلم قدم صلاة الفجر، ثم توجه إلى المشعر الحرام، الجبل. المشعر الحرام مسجد مزدلفة. أنتم إذا رحتوا المزدلفة في غير الحج سترون هناك مسجد، هذا المسجد مكان المشعر الحرام، الجبل في جهة اليمنى. خارج المسجد الحرام، خارج المسجد هذا المسجد المشعر الحرام، خارجه من الجهة اليمنى، تقف هناك وارفع يدك وابدأ في الدعاء. طيب والله صعبة، مزدلفة كبيرة وزحام، كيف أسوي؟ أنت في مكانك. قال النبي صلى الله عليه وسلم: وقفت هنا وجمع كلها موقف. مزدلفة كلها إيش؟ ما هو في عرفة وقف في المكان اللي أنت فيه، في مزدلفة في المخيم اللي أنت فيه وقف وادعو، لا تتكلف أن تذهب إلى المسجد. قال: وصلى الفجر حين تبين له الصبح بأذان وقامة، ثم ركب القصواء حتى أتى المشعر الحرام اللي هو منطقة المسجد. والمشعر الحرام كان مسجد هذا جبل صغير يمكن في هذا الحجم فقط. فاستقبل القبلة فدعاه وكبره وهلله ووحده، فلم يزل واقفا حتى أسفر جدا. طلعت الشمس؟ لا، تحرك.
فدفع قبل أن تطلع الشمس، ولن يصل إلى وادي محسر اللي بعد مزدلفة وقبل منى، يعني وادي محسر بين مزدلفة وإيش ومنى، لن يصل إلى هذا الوادي إلا قد طلعت الشمس أكيد. فدفع قبل أن تطلع الشمس، وأردف الفضل بن عباس من عرفة إلى مزدلفة أردف من؟ أسامة. ومن مزدلفة إلى منى أردف الفضل بن عباس. طيب إيش اللي يجمع بين الاثنين؟ صغار السن، صغار إيش؟ سن، شباب صغار، كأنها جانب تربية لهؤلاء الشباب، وأيضا إعطاء قيمة للشاب الصغير. فما قال والله يركب معي ويردف خلفي رجلا كبيرا، لا لا لا، هؤلاء الشباب من اهتمامات النبي صلى الله عليه وسلم، وهذا دليل على تواضعه. قال وكان رجلا، أي الفضل كان رجلا حسن الشعر أبيض وسيما، فلما دفع رسول الله صلى الله عليه وسلم مرت به ضعن نساء شابات فتيات يجرين، فطفق الفضل ينظر إليهن. وتحصل في الحج أن الإنسان قد ينظر إلى ما حرم الله، ينظر إلى امرأة وقد ينظر إليها، فهنا نقول له لا يجوز لك، اصرف بصرك. فإن النبي صلى الله عليه وسلم وضع يده على وجه الفضل وحول وجهه إلى الجهة ليش؟ إلى الشق الآخر ينظر، فحول رسول الله صلى الله عليه وسلم يده من الشق الآخر على وجه الفضل، يصرف وجهه من الشق الآخر ينظر. قد يكون مجموعة نساء، هنا نساء وهنا نساء، فنظر إلى هؤلاء فما شق، فوجه وجهه في هذه الجهة، فرده النبي صلى الله عليه وسلم عن النظر إلى النساء. واحتمال أنه على الناقة أدار رأسه. طيب الفضل خلف النبي صلى الله عليه وسلم حتى أتى بطن محسر. محسر شو وادي، لماذا سمي محسر؟ لأن الفيل استحسر هناك ورفض أن يذهب لهدم الكعبة، فقالوا سمي لذلك بطن وادي محسر، وقيل غير ذلك. قال فحرك قليلا. ليش أسرع في وادي محسر؟ البطحاء إيش كثيرة، فاحتاج أن يحرك ليش الناقة بسرعة لأجل أن تقطع الوادي. والاحتمال الثاني اللي ذكرته أنت اللي هو أنه يقال أنها منطقة عذاب، حيث عذب أصحاب الفيل هناك، فناسب أن يعجل ولا يبقى في هذا المكان. المسألة محتملة. نعم. ثم سلك الطريق الوسطى التي تخرج على الجمرة الكبرى. طبعا منى فيها 3 طرق. طبعا أتكلم عن عهدي صلى الله عليه وسلم، عهدنا لا مختلف، كان فيها أحجار وأشجار وخيام القوم وجبال موجودة في وادي منى، لأن منى وادي، فلها 3 طرق، طرق من اليمين، طريق من اليسار، وطريق مع الوسط. النبي صلى الله عليه وسلم أخذ طريق الوسط. لماذا؟ أيوة علشانه ما أدري والله، ممكن، ما عندي لك جواب. لا، لأنها أقرب إلى الجمرة، أسهل إلى الجمرة، أسهل وأقرب. واضح الآن؟ وأيضا في سبب آخر، خير الأمور ليش؟ الوسط. قال حتى أتى الجمرة التي عند الشجرة. الآن ما في شجرة، الآن في مباني كبيرة جدا وتوسعت فيها الدولة جزاها الله خير، وسوت الآن خلاص قد الجمرة ما دي صغيرة، الجمرة الآن أدوار كبيرة جدا. فتأتي إلى الجمرة العقبة وتجعل الحرم على يسارك ومنى على يمينك، وترمي ب7 حصيات. الحصى الأولى بسم الله الله أكبر، الحصى الثانية الله أكبر، الحصى الثالثة الله أكبر، الله أكبر، حتى تنهي 7. طيب إيش العلة؟ لأجل ذكر الله، لأجل كلمة الله أكبر. من أين أخذ النبي صلى الله عليه وسلم الحصى؟ الاحتمال الأكبر من مزدلفة، وتحتمل أن أخذها من منى، فالمسألة ليست بذاك الوضوح. قال حتى أتى الجمرة التي عند الشجرة فرماها ب7 حصيات، وكان في بطن الوادي صلى الله عليه وسلم. ترى لما تأتي تجعل الحرم على يسارك ومنى على يمينك، ترك في بطن الوادي، وادي منى.
فرماها ب7 حصيات يكبر مع كل حصاة منها مثل حصى الخذف، مثل نصف الإصبع هذه أصغر، حب الحمص، يعني باختصار مثل بعر الغنم كما قال ابن عمر، يعني حبات صغيرة، لا تتكلف أن تأخذ حجارة كبيرة أو تأخذ حصى صغير جدا، لا، حاول أن تأخذ في وزن الحمص، في وزن أيضا أو بعر الغنم ونحوه. ولذلك قال النبي صلى الله عليه وسلم: بهذا ارموا فإنما أهلك من كان قبلكم الغلو في ليش؟ في الدين. قال: يكبر مع كل حصاة منها. الهدف والحكمة التكبير، ولذلك احنا نشتغل بالرمي وننسى التكبير. حتى قال عطاء بن أبي رباح، هذا قول غريب، ايش يقول عطاء؟ يقول: أصلا الحصى جعل لأجل عد التكبيرات، وإلا فالفائدة منه قليلة. إذن العمدة هل التكبير ولا الحصى؟ التكبير. فإذا وقفت استشعر التكبير لله عز وجل وارميه ب7 حصيات. قال: يكبر مع كل حصاة منها مثل حصى الخذف. رمى من بطن الوادي ثم انصرف إلى المنحر. طبعا برمي جمرة العقبة تتحلل، خلاص تطيب، البس ثيابك، سوي اللي تبغى، وأخر الحلق والرمي والنحر وغيرها. طيب ايش الترتيب؟ ترتيب الرمي ثم النحر ثم الحلق ثم طواف البيت، هذا الترتيب الأربعة هذه. أعيدها: الرمي، رمي جمرة العقبة، طبعا بتمر بالجمرة الصغرى اتركها، تمر بالجمرة الكبرى الوسطى اتركها، اذهب إلى الجمرة الكبرى التي يرميها الناس. طبعا الجهات الأمنية ماذا صنعوا؟ قفلوا عليك يوم العيد، يقفلون عليك ليش؟ الجمرة الصغرى الوسطى ما تقدر ترميها، لا تجباري تروح ترمي الكبرى. طيب، قال: رمى من بطن الوادي ثم انصرف إلى المنحر. إذن أول شيء سواه النبي صلى الله عليه وسلم رمى وتطيب، ثم ذهب إلى المنحر فنحر 63 بيده، نحر 63 بدنة. طبعا النبي صلى الله عليه وسلم لم يسترخى، الذي سرخ من؟ الصحابة، لكنه فقط نحر 63. كم بقي؟ 37 صح؟ والعجيب، وهذه من الإرهاصات، أن النبي صلى الله عليه وسلم نحر 63 بدنة وعمره 63 سنة، ففي علاقة بين السنة والإيش؟ والبدنة، مثل قصة يوسف عليه السلام، جعل 7 البقرات 7 إيش؟ 7 سنوات. فهمتوا معي؟ وعلي بن أبي طالب نحر كم؟ 37. هل عاش علي بن أبي طالب بعد النبي صلى الله عليه وسلم 37 سنة؟ يلا احسبوا، أنا والله ما أدري، أنا جت في ذهني الآن. لا، ما هو أبو بكر كم؟ 2 ونص، وعمر 10، وعثمان كم؟ 12. كم صارت 25 صح كذا؟ ها؟ 25. طيب، وهو حكم 6، كم صارت؟ 31، ما هي 37. ها؟ حتى قتل الخوارج. ها؟ قصدك على الهجرة؟ لا، هما تعظون عام 40. اي بس ما هي 37. ما ادري، لا ما ضبطت معنا. طيب نكمل. قال: فرماها ب7 حصيات يكبر مع كل حصاة منها مثل حصى الخذف. رمى من بطن الوادي، كل حصاة ترميها، الله أكبر. طيب ضغطوا عليك الناس وزاحموك، قد رميت 3، انتظر وارجع ورمي بقية الحصيات، لأن بعض الناس إذا شاف الزحام والأشياء الشديدة رمى 7 مرة واحدة. أقول هذه كم حصى؟ 1. قال: ثم فنحر 63 بيده، ثم أعطى عليا فنحر ما غبر وأشركه في هديه، ثم أمر من كل بدنة ببضعة، يعني بقطعة لحم، فجعلت في قدر فطبخت فأكل من لحمها وشرب من رقيها، النبي صلى الله عليه وسلم وعلي. وهذا يدل على أن الإنسان يأكل من هديه ويتصدق ويهدي، هذا الأصل في الهدي.
لكن الحياة اختلفت والأوضاع اختلفت. نعم. قال ثم ركب رسول الله صلى الله عليه وسلم. طبعا لم يذكر الحلق، قد ذكر في حديث أخرى أن بعد ما شرب لكل من لحمه وشرب من مرقها حلق صلى الله عليه وسلم إيش؟ رأسه، وبعد ذلك توجه إلى البيت. ثم ركب رسول الله صلى الله عليه وسلم فأفاض إلى البيت فصلى بمكة الظهر. لا إله إلا الله. طبعا أكيد أن الصيف، لأن تكون يعني النبي صلى الله عليه وسلم انطلق، وصل، خرج من مزدلفة قد طلعت الشمس، وصل الجمرة كم؟ يبغى له ساعة ونص أقل شيء على الناقة، ويكون الخط فاضي بعد، يأخذ له ساعة ونص حتى يصل إلى، أو ساعة حتى يصل إلى الجمرة الساعة 9 كذا. طيب رماها، ثم بعد ذلك نحر 63 بدنة، ثم نحر علي الباقي، ثم سلخت وخذ من كل واحدة منها قطعة، ثم جعلت في قدر فطبخت، ثم أكل من لحم شرب مرقها، ثم بعد ذلك إيش؟ حلق رأسه، ثم نزل من عند الجمرة حتى وصل إلى مكة. كم يبغى له؟ ولو كان الخط الطريق فاضي يبغى له ساعتين، ساعة ونص. ثم وصل إلى البيت فطاف بالبيت 7 أشواط ثم صلى الظهر. فيدل على المسألة ما هي كذا، المسألة بركة، المسألة إيش؟ بركة، وليست بالحسابات العادية التي نحسبها. قال فصلى بمكة الظهر، فأتى بني عبد المطلب يسقون على زمزم، فقال انزعوا بني عبد المطلب. طيب أنت من بني عبد المطلب؟ النبي صلى الله عليه وسلم من بني عبد المطلب، ينزع؟ لا. ليش؟ لأن النبي صلى الله عليه وسلم لو نزع لنزعت البشرية جمعاء، وهنا يحصل التقاتل على ليش؟ على الماء وعلى الدلاء. فلأجل أن يحميهم النبي صلى الله عليه وسلم ما نزع، فأسقوه صلى الله عليه وسلم من الماء، فقال لولا أن يغلبكم الناس على سقايتكم لنزعت معكم. فرحمة ببني عبد المطلب ورحمة بالناس لم ينزع من البئر. قال فناولوه دلوا فشرب منه. كم مرة ورد لنا أن النبي صلى الله عليه وسلم في هذا الحديث من بدايته إلى الآن أنه أكل مرة واحدة. طبعا في عرفة لم يرد في هذا الحديث، في حديث غيره شرب من لبن، كانوا يحسبونه صائم فأكل. والثالثة شرب ماء زمزم. ففي يوم العيد حصل أمران، أكل بضعة، نعم، وأكل من لحمها وشرب من مرقها. وفي زمزم شرب من ماء زمزم. في عرفة يظنونه صائم، فأتت له أم الفضل بنت الحارث زوجة العباس عم النبي صلى الله عليه وسلم، أتت له بلبن فشرب منه فقط. في مزدلفة صفحة 8 إيش قال في مزدلفة؟ قال فصلى بها المغرب والعشاء بأذان واحد وإقامتين ولم يسبح بينهما شيء، ثم اضطجع رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى طلع الفجر. ما أكل. لو أكل يخبرنا جابر ولا ما يخبرنا؟ مشكلة هذه، كيف نفهم الموضوع؟ هذا يدل على قلة أكل النبي صلى الله عليه وسلم في الحج. وهذه نصيحة، تخففوا من الأكل في الحج، تخففوا من الأكل في الحج. أنا حجيت في بعض الحملات، تلقى بعض الحجاج رايح تفاحة وراجع برتقالة وموزة جالس اسكريم شوية قهوة. مفروض أنت اللي ما تضحك أنت. وهؤلاء الذين شغالين أكل ويفطر مرتين، يفطر الساعة 7 وبعدين يرجع يفطر 9. وهؤلاء الذين يكثرون من الأكل ما رأيتم يقولون لبيك اللهم لبيك ولا الله أكبر الله أكبر. ناس شغال شغال وعصير 7 أب ويملأ بطنه ويروح يصف عند دورة المياه ويقول يا أخي هذه الحملة أرهقونا بالفلوس طيب ليش أنت قاعد تاكل؟ قال أبغى استوفي أخذ حق ليش الأجرة اللي أعطيتهم في الحج. وما درى هذا المسكين أنه ضيع حجه. كثرة الأكل مشكلة في الحج،
وحين قد يصاب الإنسان بإشكال في بطنه، لأنكم تعرفون السفر والتعب والجهد قد يسوي إشكالات صحية. طيب خفف من الأكل، خفف وقلل قدر الإمكان. وما قضية كل ما رأيت أكل وهاتك شوية، لو كل شوية يصف عند دورة المياه، ليه؟ قال والله إسهال وآلام في بطني. يا أخي خفف، أنت في الحج خفف قدر الإمكان ولا تشتغل بالأكل. حتى بعض الناس إذا رجعوا للديرة كيف الحملة معكم؟ قال والله هم الأكل بسم الله عليهم. ليه؟ شغال بس ما يعرف في الحج إلا الأكل. فانتبهوا مشايخ يا فضلاء، قلل من الأكل قدر الإمكان. هذا محمد صلى الله عليه وسلم تفاجأنا في عرفة ما رأينا أكل إلا أن شرب لبنا في ضحى يوم عرفة. في يوم ليلة مزدلفة ما رأيناه أكل. طبعا أكيد أنها أكل، لكن الراوي الحديث ما رواه. لماذا؟ لقلة أكله صلى الله عليه وسلم، قلة أكله. وأنا أنصح دائما بهذا الشيء، أنصحكم جدا خفف، لأن والله إنها إشكالات صحية ما هي بسيطة. فأحببنا التنبيه إلى هذا. وهنا انتهى حديث جابر، ولكن الحج ما انتهى. بعد ذلك يأتي المبيت بمنى، ثم رمي الجمرات، الجمرة الصغرى ثم الوسطى ثم الكبرى يوم 11 ويوم 12 ويوم 13. ومن باب الفائدة نصيحة: من حج منكم أكمل حجك وتأخر، لأن الله عز وجل قال: ومن تأخر في يومين فلا إثم عليه لمن اتقى. فاجتهد أن تكمل حجك وأن يكون حجا كاملا. وابعدوا عن بعض الناس، تجلسون بعض الناس أحيانا يجلسون في جلسات كذا وسواليف، وهم أثناء السواليف إيش يقولون؟ يقول يا أخي ما هو لازم الطوف الآن، أخر الطواف، توكل عن زوجتك، ما أدري إيش. يقتلون حج الناس. أذكر امرأة رمى ولدها عنها الجمرة، هذا الكلام قبل 40 سنة، رمى عنها ولدها الجمرة، جلست حوالي 20 سنة والجمرة في قلبها، ألم إلين كفرت، حجت بعدها 3 حجج وباقي تقول أنا مقصرة في ذيك الحجة. ليه؟ تقول ليه يرمي عني وأنا أستطيع أن أرمي، أنا أستطيع. فحرمها من الرمي، ضغط عليها وحرمها. بعد 20 سنة راحت سوت فدية، يوم سوت فدية ارتاحت. فجميل الإنسان يؤدي حجه بنفسه. لكن لو كان هناك مريض ما يستطيع الوصول إلى الجمرة، الآن ما في زحام عند الجمرة، الزحام أو الألم أو المشكلة قد تكون في الطريق، فلا هذه الحالة لا بأس إن شاء الله. هذه بعض الفوائد حول حديث جابر رضي الله عنه في صفة حجة النبي صلى الله عليه وسلم. أحد عنده سؤال؟ الآن أترك مجال أسئلة لمدة 10 دقائق 5 دقائق. إيه، في أي شيء في الحج. أيوة، ما أدري هل هم دون سن البلوغ؟ كأن الفضل قد بلغ يا شيخ. الفضل إيش قال في الحديث؟ وكان رجلا حسن الشعر أبيض وسيما. ثم هو ينظر للنساء، يعني معناه أنه في بلوغ. وسامة كذلك لما بعثه النبي صلى الله عليه وسلم قائدا لجيش المسلمين إلى الروم كان عمره 18، في الظاهر أنه قد بلغ. هذا الظاهر والله أعلم. نعم. أيوة تفضل. لا أيوة، لهذا حج أكيد الطفل عمره في الأشهر، 6 أشهر 8 أشهر سنة، صغير، لأن رفعتها هكذا. أما هؤلاء لا، رجال هنا قد بلغوا. أيوة يا شيخ. ذي الحليفة. أيوة. لا، نطبقها في يلملم، طبقها في يلملم. تصل هناك في مثلا المغرب صلي بها، أو العصر صلي فيها العصر ثم المغرب ثم العشاء ثم صلي الفجر ثم تحرم، أو تنتظر الظهر ثم تحرم. هذا. وإذا كنت قد تزوجت فتأتي أهلك هناك، لأن النبي صلى الله عليه وسلم كان يفعله، كان إذا بات بذي الحليفة يطوف على نسائه ثم بعد ذلك يغتسل صلى الله عليه وسلم. أيوة. بس ترى أولا الأصل أهل المسجد،
بس تفضل. الله يسلمك ويسلمك. ذكرت شيئا ان اعظم اركان الحج طواف الافاضه. ايوه. كيف ماذا نصنع بحج الحج وعرفه؟ الحج عرفه يعني اعظم الحج، اعظم يعني عرفه الركن الاعظم في الحج، الركن الاعظم في الحج. ويشبه قوله تعالى اركعوا مع الراكعين، يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين. ايضا اركعوا مع الراكعين في بني اسرائيل، وهنا اركعي، فاركعوا مع الراكعين. هل معناها ان الصلاه كلها ركوع؟ لا. هل هو اهم ركن؟ لا. هل الركوع اهم ركن؟ لا. اهم ركن السجود او القيام على خلاف، وليس الركوع. هذا امر. الامر الثاني ساقول له طيب فماذا تصنع بالآية من حج هذا على الله على الناس حج البيت، وقال من حج هذا البيت، فكل هذه الأدلة تؤيد أن الحج حقيقته للبيت. نعم هو المقصد. أيوة أنت. لا، كل حاج له هدي. لو حج رجل وامرأته وأربعة أطفال، أربعة أطفال بعضهم عمره 6 شهور، كل واحد له هدي يشركه في البدن. يعني مثلا أنت بدنة كم فيها؟ 7، فإن كنت سنحر بدنة أشرك معك 6 عادي. لكن في الغنم لا. أنا والله ما أدري إيش تقول. يذكي ولا يضحي؟ إيه هذا أضحية، هذا ما له دخل في الحج. الهدي أنا مثلا أنا أبوي بيضحي عني في الخميس أو أبها وأنا بحج، خلاص طيب إيش المشكلة؟ الهدي الحج فيه هدي وأبوي بيضحي عنا بس. نعم. إذا كان سيضحي في الديرة، إيه إذا بيضحي في الديرة، مثلا أنا عندي أسرة وعندي أولاد، فأشتري أضحية وأخليها عندهم وحج، فهنا لا تأخذ من شعرك اللي هو الإبط والعانة ولا الأظافر حتى تذبح أضحيتك. أما الأخذ من الرأس فإنه لأجل ليش؟ النسك، لأجل النسك. أيوة أنت. ترى أنا ما عييت قبل بس الحين بيزعل صاحبك اللي جنبك. أيوة. ها؟ أفضل أنواع النسك ما لي دخل في الحملات. أفضل أنواع النسك إن كنت أول مرة تحج خذ تمتع، إن كنت قد حججت عدة حجج تمتع حج المرة ذي إفراد، أو اعتمرت في رمضان اجعلها إفراد. إن كنت قد حجيت تمتع وإفراد المرة ذي خلها قران. يعني واحد قد حج حجة تمتع وحج حجة إفراد، الحجة الثالثة إيش؟ قران، وكذا تكون قد جمعت الجميع الأنساك. لا تفضل أنت. لا تلبي لا زال النبي صلى الله عليه وسلم يلبي إلى جمرة العقبة، وهو يلبي بل إلى رمى جمرة. أول ما بدأ قال الله أكبر الله أكبر وخلص هذه قلب إلى تكبير الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر الله الحمد. أما قبلها يلبي النبي صلى الله عليه وسلم ما ترك التلبية أبدا. فأنت وأنت في الطريق إلى عرفة، وأنت نازل من عرفة إلى مزدلفة، وأنت نازل من مزدلفة إلى منى، إلى أن ترمي الجمرة وأنت تلبي. ثم بعد ما ترمي الجمرة شوف جمرة العقبة هي نقطة فاصلة في الحج، نقطة فاصلة في الحج. قبل رمي جمرة العقبة أنت محرم والأمور فيها شدة، بعد ما رمي جمرة العقبة كل شيء تغير. أيوة أنت. ها؟ السعي شو يقول؟ شو يقول؟
ما هو هدي. واجبات الحج، مثلا مبيت مزدلفة، مثلا طواف الوداع، فإذا ترك واجبا أو جزء من واجب فعليه دم، هذا الفدية. أما أعيد لكم الهدي في حق المعتمر سنة. أنتم بعضكم قد اعتمر 60 عمرة، يوم من الأيام قد أهدى. النبي صلى الله عليه وسلم لما اعتمر عمرة الحديبية، والآية في القرآن في سورة الفتح، أهدى ولا ما أهدى؟ أهدى هدي. قال والهدي معكوفا أن يبلغ محله، فالمعتمر بالإجماع أن عليه هدي، لكن الهدي في حقه سنة. المفرد الهدي في حقه سنة، آية في القرآن: وأذن في الناس بإيش؟ بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام. طيب، أذن في الناس بالحج سواء مفرد أو قارن أو متمتع ليشهدوا منافع لهم، ومنها بهيمة الأنعام. فالمفرد في حقه سنة، والمتمتع والقارن في حقه واجب الهدي. طيب أنت في جسده ثم وضع الإحرام فسال على الإحرام، يغسله أو يغير الإحرام. لماذا؟ لأنه لابس الإحرام ما عليه شيء، يخلع الإحرام ينزل على جنب علشان يتوضأ ولا يتغدى، ما عاد يرد الإحرام. كيف يرد الإحرام وهو في طيب؟ لازم يغسل. فهمتني؟ أيوة أنت. ليش؟ أيوة، ما في جدة ليست ميقات. المواقيت هي 5 المعروفة. فإذا كان في الطائف ويريد الذهاب لجدة يحرم من الطائف من سيل كبير أو وادي محرم ويتجه إلى الطائف ويأتي مع الحملة. نعم. وإن أتى مع يلملم يحرم من يلملم ويذهب إلى الحملة في جدة وينزل معه. أنت الشامبو والصابون. ممتاز. شوفوا يا مشايخ، الشامبو، الصابون إلى آخره، بعض الكريمات فيها رائحة، وبعض الناس يقول لا فيها رائحة ما يريد أن يستخدمها. غلط هذا الكلام. فيها رائحة عطرية هي اللي مجوز. واضح؟ أحيانا تكون رائحة الفكس عطرية، لا، في هذه الحالة لا بأس أن يستخدمها. فأقول فرق بين الرائحة العطرية والرائحة اللي ما هي عطر. الرائحة التي هي عطر لا تستخدمها، رائحة ليست عطر استخدمها عادي. وكذا حليت لكم إشكال، لأن في الصيدليات بعضها فيها روائح، تقول إيش الرائحة هذه؟ أنت على طول شمها، هل هي رائحة عطر؟ لا تستخدمها. نعم. أيوة أنت. إفراد أفضل. ليه؟ لقربه من العمرة. نعم تفضل. حتى لو حجة الإسلام لا بأس، لكن إذا أراد أن يكمل التمتع أجود. نعم. ما يجوز لبس الشراب والقفازين للرجل المحرم، ما يجوز. لا، المرأة لا بأس، المرأة تلبس الشراب، لكن لا يجوز للمرأة أن تلبس كمامة ولا نقاب ولا تلبس تسوس اللي هي القفازات. أي واحد رفع هنا كده. أيوة، تتجه إلى الحجر الأسود، تقول الله أكبر وتمشي في نهاية الطواف. سويتها كم مرة؟ 8 مرات، صح؟ سويتها 8 ولا 7؟ لا غلط، 8. ما أنت الآن في بداية كل شوط واحدة، صارت كم شوط؟ 7. وفي نهاية الشوط السابع صارت 8. فهمت؟ إلا تقوله صارت 8. فهمت؟ خلاص. والمسعى ترفع يديك في 7 أشواط،
آخر شوط المروة ما ترفع يديك ولا تدعو، على طول تنطلق. طيب آخر سؤال أنت، بعدها ما حد يسأل، خلاص انتهى. لا، التقبيل إذا لمس بيده الحجر. نعم. أما الركن اليماني فلا تشير إليه، إنما تلمس بيدك وتقبل يدك. واضح الآن؟ نعم. هذه بعض الفوائد وبعض المسائل والأحكام المتعلقة بهذا الباب، وهو حديث جابر في الحج. صلى الله عليه وسلم ينفعنا وإياكم بما سمعنا وقلنا، ويرزقنا العلم النافع والعمل الصالح، ويبارك لنا فيما علمنا. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.